عليكم. مرحبا بكم في قناتكم اخ كروشيه. اليوم غادي ناخذوا واحد لاغري. هذه اون غري يعني شبكه ديال الكروشيه ديال واحد الطاقيه، طاقيه يعني كنبداوها بالدائره العجيبه لو سيركل ماجيك، وكنبداو هنا كاين 10 ديال لي بغيد، 10 ديال اعمده بلفه واحده، وكل عمود كنديروا فيه عمودين بلفه واحده. اذا غادي نبداو الدائره العجيبه. تبعوا معايا الطريقه، نقدروا نديروا يعني كما كنبداو الكروشي دائما، ونديروا الدائره نخففوها 2 3 4 5، نقدروا نديروها 5 ونرجعوا الغرزه يعني لا ماي الاولى. وهذه الدائره هذه هي اللي غادي نديروا فيها 10 ديال لي بغيد. دائما لا بغيد الاولى كنغومبلاسيوها ب3 ديال لي ماي، ونبداو ها جوج، يعني الاولى هي دوك لي ماي، ها 3 كما شفنا في الشبكه. نديرو كما شفنا في الشبكه غادي نديرو 10 ديال لي بغيد، 3 4 5 6 نزير هادي 7 8 9 10. يعني هنا 10 ديال الأعمدة بلفة واحدة. كنكملوا هنا داك العمود الاول اللي هو على شكل سلاسل، كنكملوا بمنزلقه، كنسدوا منزلقه. هنا كنخدموا بالكروشيه غليظ، طاقيه طاقيه غادي تطلع. اذا 10 ديال سلاسل، 10 ديال الاعمده بلفه واحده. اذا دابا في كل عمود غنديروا 2 ديال الاعمده، يعني غنديروا في هاد ما بين عمود وما عمود 2 الاعمده. اذا كنديروا عاوتاني باش نجيو لهاد البلاصه هذه كنجيو لها بمنزلقه. انا ما نخدموش فوق منه، نخدمو ما بين كل عمود وعمود. كنديروا اول عمود على شكل 3 سلاسل، نديروا العمود الثاني. اذا هنا غيوليو عندنا 20. نمشيو للدوزيام هنا اللي من مورا، هو هذا 1. نديروا 2 1 2 1 2 1 2. اذا غنمشيو بنفس الطريقه حتى نكملوا في كل واحد 2. نكمل ونرجع. اذا هنا من بعد ما كملت يعني في
كل عمود درت فيه جوج الاعمده، ولات عندي 20 عمود. كنكمل بمنزلقه باش كنسد الدائره ديالي، يعني كنمشي لهذوك السلاسل الاولين اللي هما في بلاصه عمود، كنمشي وكندير هنا نكمل. دابا اشنو غادي ندير؟ في كل فتحه هنا، يعني ما بين كل عمود وعمود غندير واحد الغرزه. اذا نمشي بمنزلقه تنوصل لهاد البلاصه هادي، نمشي نجر الخيط، ندير الثالثه، يعني الاولى هي دوك السلاسل، نخرج كروشي ثاني، نلوي الخيط، ندخل كروشي، نخرج كروشي، نقاد هكا شي شويه باش تجيني سهله الا بغيت نخرج الخيط. بحال هكا نسد واحد سلسله وندير سلسله ما بين كل وحده ووحده. اذا هذه الاولى درتها، نمشي دابا للدوزيام، نلوي الخيط، ندخل كروشي، نجر الخيط، ها وحده، نلوي الخيط، ها جوج، نلوي الخيط، دائما ندخل في نفس البلاصه الكروشي، ها ثلاثه، ندير 4، نلوي الخيط، ندخل كروشي، نجر خطره وحده. يعني خصني دائما نحاول نقادهم باش تجي مقاده. اذا هنا ندير واحد سلسله باش نزير هذيك الغرزه، من بعد ندير سلسله باش نخلي لي سباس ما بين كل وحده ووحده. نعاود لا ميم شوز، واحد، جوج، ثلاثه، 4، نحاول ندير لي سباس هنا، وحده نجر، نسد وحده، وندير واحد السلسله، نعاود لا ميم شوز، واحد، نلوي الخيط دوزيام فوا، نمشي كروشي ونجر الخيط، نعاودها troisième فوا، نعاودها quatrième فوا، وندير لاسباس، نحاول نقاد هكا باش الكروشي يخرج فاسيلمون، ونسد الغرزه ديالي بواحد لا ماي، ونجر عاوتاني من ماي وحده اخرى، نزيد واحده اخرى، واحد، نلوي الخيط، ندخل كروشي ونجر الخيط، جوج، نلوي الخيط وندخل كروشي ونجر الخيط، ثلاثة، نلوي الخيط وندخل كروشي، 4، ونجر، من بعد نسد بواحد السلسله، من بعد ندير لي سباس بواحد السلسله. اذا كل فتحه غتكون عندنا فيها وحده، اذا في التوتال غيكونوا 10. نكمل ونرجع لعندكم. اذا من بعد ما كملنا الدائره دائما كنسدو بمنزلقه. اذا هنا درت عندنا الدائره بحال هكا، درنا هاد الغرزه هادي على طول الدائره، ولاو عندنا 20. اذا نرجعوا للشيما، نرجعوا لاكري، قلنا هنا الدائره العجيبه، من بعد دي بغيد، من بعد 10 ديال لي بغيد، من موراها في كل بغيد كاينين جوج، نتمنى تكون واضحه، جوج ديال لي بغيد في كل بغيد. من بعد درنا الغرزه، هذيك الغرزه المنتفخه درناها هنا، يعني ولات عندنا 20 ديال الغرز. من بعد كنطلعوا كنديروا جوج ديال لي بغيد هاد الفتحه الاولى،
هنا جوج ديال الغرز المنتفخه، جوج لي بغي، جوج الغرز المنتفخه، وديك الغرز كيكونوا في نفس البلاصه. اذا احنا غنشوفوا كيفاش غادي نديروا لها. نمشيو هكا. اذا هنا غنديروا جوج ديال لي بغيت. اذا نمشيو بمنزلقه باش نوصلوا للبلاصه اللي بغينا. البغيت الاولى دائما يعني العمود الاول كنديروه يا اما كنديروه بثلاثه ديال السلاسل، ونديرو جوج ديال لي بغيت في نفس البلاصه. نمشيو للثانيه نديرو فيها، لا نسيت نكملوها، كملتها. اذا نمشيو للثانيه نديرو نفس الغرزه اللي درنا قبيله، واحد جوج ثلاثه ربعه، ونجرو الخيط. الاولى كنسدو سلسله ونديرو سلسله ديال الفرق بيناتهم، ونديرو هنا الثانيه واحد جوج ثلاثه ربعه، كنجرو هكا ونديرو هكا. هنا كيكون فتحه بيناتهم، ها هي باش غنخدمو على جوج اخرين. هنا غنديرو دو بغيت، الاولى جوج ديال الاعمده بلفه واحده، الوغ غنمشيو بهاد لو ريتم هذا، جوج من هادو جوج من هادو، نزيدو جوج اخرين، وحده جوج ثلاثه ربعه. هاد المره الكاميرا كتخليني غنزيد واحد جوج ثلاثه ربعه. غنمشيو بهاد لو ريتم هذا دابا باش تبعها تبع دو بغيت، واحده جوج. غنمشي بهاد الطريقه نكمل ونرجع لعندكم. الغرز المنتفخه عمود بعمود، جوج الغرز المنتفخه تنكملوا الدائره. اذا نبداوها. اذا كنخدم كما قلنا في هذا السطر هذا، غادي نخدم في كل بغيت فوق منها بغيت، يعني في كل عمود بلفه كنخدم معاه عمود فوق منه عمود بلفه. اذا هنا كنمشي لهنا كنخدم غرزه ربعه، كنجر خطره واحده، دائما كنزيد وحده، عاد كندير بيناتهم واحد سلسله، كنخدم الثانيه. وحده، من بعد كندير هنا سلسله، كنمشي كنخدم عاوتاني جوج الاعمده هنا. اذا غنمشي بهاد لو ريتم هذا، كل عمود معاه عمود وجوج ديال الغرز منتفخه فوق جوج. كنمشي بهاد لو ريتم جوج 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 حتى كنكمل الدائره. اذا نكملها ونتلاقاو. اذا
كنمشيو بهذه الطريقه، جوج ديال الاعمده، جوج ديال الغرز المنتفخه، جوج الاعمده، جوج ديال الغرز المنتفخه. كما قلنا وصلنا هنا، درنا هاد اللوغون هذا كملناه، مشينا عاوتاني جوج، هذا هو السطر اللي وصلنا ليه، منتفخه، جوج الاعمده منتفخه، جوج الاعمده منتفخه، حتى كنكملوا الدائره كلها. ودائما كاينه هنا غرزه سلسله وهنا سلسله، دائما هنا سلسله وهنا سلسله، باش كنفرقوا ما بين هاد جوج ديال الغرز المنتفخه. اذا فاش كنكملوا هاد الدائره كلها كنعاودوا نطلعوا، مي هاد المره في كل وحده، كل غرزه عمود بلفه واحده كنديروا فيه جوج، ونديروا عاوتاني هنا غرزه منتفخه كما شفنا بيناتهم سلسله، وهنا عاوتاني سلسله، ونجيو نديروا هنا جوج في كل وحده كنديروا جوج، وهنا غرزه منتفخه بيناتهم سلسله، وهنا كما شفنا هنا بنفس الطريقه غادي نديرو هنا، غير هي كتولي كل وحده فيها جوج ديال الاعمده، جوج ديال الاعمده حتى كنساليو الدائره. عاوتاني نرجعوا كنطلعوا دائما، كنسدوا دائما بغرزه منزلقه، ودائما العمود الاولاني كنديروه بسلسله فيها 3. كنوليو دابا كل وحده، الاولى كنديروا فيها غير وحده، الثانيه كنديروا فيها جوج، الثالثه كنديروا فيها جوج، الرابعه كنديروا فيها وحده. نديروا عاوتاني هنا غرزه منتفخه، هنا سلسله، غرزه منتفخه. انا علاش كنوريكم بهذه الطريقه هذه باش تفهموا مزيان لي كري، باش اي كري عجبتكم في الانترنت كتقدروا تيريوها وتخدموا عليها. هنا عاوتاني فاش وصلنا هاد لوغون هذا كتولي الاولى تبقى عندها لا من بغيد فوق منها بغيد، يعني العمود الاول كيكون فوق منه عمود واحد، في العمود الثاني كيكونوا فيه جوج اعمده، العمود الثالث جوج اعمده، والعمود الرابع يبقى عمود، يعني غيوليو هنا 1 2 3 4 5 6. كنديروا عاوتاني هنا منتفخه بيناتهم سلسله كما شفنا في لي قبل. دائما هادو غيبقاو لامام حتى الفوق، هنا كما شفنا هنا كتولي الاولى فوق منها عمود، الثانيه جوج الاعمده، الثالثه جوج الاعمده، والرابعه عمود، كيوليو عندنا 6. عاوتاني هنا نكملوا منتفخه سلسله منتفخه سلسله سلسله. الاولاني هنا كانوا عندنا اصلا 4 كيوليو 6، لا كانوا عندنا هنا 4، وراه تبعتو غيبقى لو ميم ريتم، هنا غيوليو 6، يعني الاولى كتكون فوق منها وحده، الثانيه وحده جوج، الثالثه جوج، والرابعه وحده. نمشيو لهاد نكملوا الدوره بيان سور منزلقه، وكنديروا العمود الاول بثلاث سلاسل وكنبداو الخدمه. كيولي عندنا هنا العمود الاول فوق منه عمود، العمود الثاني فوق منه عمود، العمود الثالث فيه جوج الاعمده، العمود الرابع فيه جوج الاعمده، والخامس عمود، والسادس عمود، يعني يوليو عندنا 1 2 3 4 5 6 7 8. كنكملوا يعني هنا منتفخه، وهنا بيناتهم واحد السلسله عاوتاني منتفخه وسلسله هنا، وهنا العمود الاول كما شفنا 1،
العمود الثاني تا هو فوق منه واحد، العمود الثالث غيولي فوق منه جوج الاعمده، العمود الرابع جوج الاعمده، العمود الخامس عمود، العمود السادس عمود. نكملوا كما شفنا، العمود الاول عمود، العمود الثاني عمود، العمود الثالث جوج الاعمده، العمود الرابع جوج الاعمده، العمود الخامس عمود، العمود السادس عمود. كنكملوا الدوره حتى كنعاودوا نرجعوا لهنا. كيكون عندنا دائما هاد لو شيما هو اللي كيبان عندنا في الطاكيه. حنا غنشوفوها من بعد. كنكملوا بمنزلقه. كان العمود الاول كنديروه على شكل سلسله، العمود فوق منه عمود، العمود الثاني عمود، العمود الثالث عمود. دابا العمود الرابع والعمود الخامس فيهم جوج الاعمده، السادس كيبقى لو ميم. واحد جوج ثلاثة أربعة خمسة ستة سبعة ثمانية، واحد ثاني واحد جوج واحد جوج، هذا هو اللي فيه جوج الأعمدة. واحد جوج ثلاثة أربعة خمسة ستة سبعة، واحد جوج ثلاثة أربعة خمسة ستة سبعة ثمانية تسعود. إذا خاصنا واحد غيكون 10. نكملو هنا. الأولاني فيه عمود، الثاني عمود، الثالث عمود، الرابع غيكونوا فيه جوج الأعمدة، الخامس غيكونوا فيه جوج الأعمدة، السادس والسابع والثامن غيكونوا فوق منهم عمود عمود عمود، يعني غيجيو في الطوطال 10. واحد جوج ثلاثة أربعة خمسة ستة سبعة ثمانية تسعود 10 يعني. وكنكملوا هنا فوق منهم منتفخة، بيناتهم سلسلة منتفخة. واحد جوج ثلاثة وربعة وخمسة يكونوا فيهم جوج جوج بحال هكا. واحد جوج ثلاثة أربعة خمسة ستة سبعة ثمانية تسعود 10. يعني غنمشيو بهاد لو ريتم هذا حتى غنكملوا غنلقاو عندنا هاد الشكل هذا. يعني هنا غتبقى تبان عندنا هادي فوق منها، كل وحده فوق منها بحالها، وهنا غيكونوا عندنا 10 ديال لي بغيض. واحد جوج ثلاثة أربعة خمسة ستة سبعة ثمانية تسعود 10. كنلقاو هادي لا ميم شوز هكا. غنكملوا الدائره. إذا نديرو المنتفخه الاخرى. هاتي واحد جوج ثلاثة أربعة. كنكملو الدائرة. كنديرو دائما هنا غرزة. كنكملو من بعد ما كملت الدائره كتكون على هذا الشكل. يعني باقي ما تقوسات ما حتى حاجه، يعني دائره عاديه وهذا مازال ما تقوساتش. دابا يعني هنا وصلنا لو رون نيميرو 9. حنا غنشوفوا باترون ديالنا. اذا فاش كنوصلوا لو رون نيميرو 9 لقينا بان كانوا عندنا 10 ديال لي بريد في الطوطال ما بين هاد الغرز المنتفخه. من بعد لو رون نيميرو 10 و نيميرو 11
غيكون ما غنزيدو ما غنقصو، غنبقاو على نفس الشكل اللي كان عندنا في لو رون نيميرو 9. يعني فوق الغرز المنتفخه يكون غرز منتفخه، فوق كل بريد غتكون بريد. اذا غادي نخدموا لو رون نيميرو 10 و 11 و 12، يعني الدائره 10 و 11 و 12 بنفس الطريقه وغادي نتلاقاو. اذا غادي نمشي بغرزه منزلقه باش نبدا السطر. نقرب رقم 10 وندير 3 سلاسل كما العاده، ونخدم في كل عمود، في كل عمود بلفه غنخدم عليه عمود بلفه. اذا هذا السطر رقم 10. من بعد ما كملنا الدائره رقم 10 و11 و12، بقات لينا دابا الدائره رقم 13. اذا في هذوك 10 ديال لي بغيت اللي عندنا هنا كنديروا بريد فوق بريد في الاولى وفي الثانيه. في الثالثه غنجمعوا دو بريد في بريد وحده، وفي الثالثه وفي الرابعه وفي الخامسه والسادسه لا ميم شوز نجمعوا دو بريد في وحده. الثامنه والتاسعه نجمعوا دو بريد في خطره وحده، التاسعه والعاشره نجمعوا دو بريد في خطره وحده. يعني حتى كنكملوا الدائره، كنمشيو بهذاك لو ريتم حتى نكملوا الدائره. اذا ديجا انا بديتها وقلت بقات ليا غير واحد شويه. اذا هنا بقيت كنجمع كل الاولى والثانيه ما كنخدمهم عادي، الثالثه والرابعه جمعتهم في وحده، الخامسه والسادسه في وحده، والسبعه والثامنه في وحده، والتاسعه والعاشره في وحده، وكنخدم هذه عادي. اذا نكمل. قلنا الاولى نخدموها لا بغيت الاولى نخدموها بنفس الطريقه، يعني نخليو بريد عاديه. لا بغيت الثانيه نخليو بريد عاديه. الثالثه والرابعه كنخدموهم في خطره واحده، يعني كنخدم لا بغيت الاولى ونخليها في الكروشيه، ونخدم لا بغيت الثانيه ونخليها بلاتي الخيط، يعني عمود بلفه نخدمو بوحدو ونخليه في الكروشيه كيوليو عندنا هنا بحال هكا 3 كنجر في خطره واحده. اذا هادو واحد وجوج خدمتهم عادي، والثالثه والرابعه جمعتهم في خطره واحده، الخامسه والسادسه نجمعهم في خطره واحده، نخدمهم وها واحد نخليه في الكروشيه كما كنسى، والثاني نخليه في الكروشيه، وهذا نجر في خطره واحده. لا ميم شوز السابعه والثامنه، ولا ميم شوز التاسعه والعاشره، باش كتبقى تجمع لنا الطاقيه. اذا هنا غيوليو عندنا جوج 4 6 ديال لي بريد. هو بدا كيتجمع الطاقيه، بدات كتجمع. دابا وصلنا للمرحله الاخيره. غنديروا عده اسطر
كلهم دي مايسيغي، يعني غرز حشو. كل عمود اللي بقاو عندنا يعني 6 الاعمده غنديروا فوق منهم 6 ديال غرز الحشو، يعني فوق كل عمود 6 فوق كل عمود غرزه حشو، وفوق كل غرزه منتفخه غندير غرزه حشو، وبينات دوك الغرز المنتفخه غندير غرزه حشو. يعني عندنا 6 فوق الاعمده و3 فوق الغرز المنتفخه. درنا اون مايكول هنا باش جمعنا كملنا الدائره، ونمشيو دائما لا ماي صاغي الاولى يعني غرزه الحشو كتكون بلاصتها سلسله وحده. هنا خصو يكون عندنا 6. اذا 1 2 هذه هي اللي غتزير لينا طاقيه، 3 4 5 6. ونديرو 3 هنا، ها وحده 1 2 3. ونكملوا هنا خصو يكون عندنا 6. 1 2 3 4 5 6. وهنا 3. هنا 1 2 وسطين يمين 2 3. اذا غنكمل السطر ونتلاقاو. من بعد ما كملت الدوائر الاخرى ديال الطاقيه بلي ماي سيغي يعني بالغرز الحشو، تقريبا جاتني هنا 11 سطر من غرز الحشو. اذا الطاقيه ديالي من هنا كتبان بهذه الطريقه هذه، ومن هنا يعني بهذه الطاقيه بهذه الطريقه هذه. نتمنى تكون عجبتكم لا فيديو ديال اليوم، وما تنسوش الضغط على زر اعجاب والاشتراك في القناه، ونتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله.